السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جينا معكم في الجزء الثالث والأخير من خياطة الفستان بالأزرار الأمامية. دابا درنا الكلاصاج بروميان ديال البوانية ودابا تنديرو دوزيام. كنتنيو التوب نفس العبار اللي درنا من الجهة الأخرى وتنديرو كلاصاج. دابا وتنقطعو داكشي اللي زيد وكنقلبو البوانية وكنديرو ليها الرباطاج او دوزيام ديال الخياطه. كنحاولوا نبداو من اليمين وكنتمو جايين دايرين، كنتيرو التوب التحتاني وكنديرو اوبور فوق ديك الخياطه اللي كانت دايزه، نغطيو ديك الخياطه واحد شويه باش ما تبانش. نحاولوا نتيرو التوب التحتاني والفوقاني ما نتيروش باش ما يجيناش لومبي. ملي كنوصلو كندورو وكنديرو واحد الاوبور ديز نحاولوا باش ما نديروش لومبي. كنديرو واحد لاريطمون في الاخر نفس الطريقة كنديروها بالنسبة لسميتو. والبوانية خاصها تكون فيها ما بين 26 ما بين 24 و 26، ما خاصهاش تكون قل من 24 ولا 26. دابا كنديرو نفس الطريقة، كنكلاصيو البروميان تاع الرابع. كنتنيو التوب كونو ديجا تاني التوب على جوج حيت ما درناش لي فيزلين. نخيطو بلا ما نديرو لا بليات لا والو، حيت البوانية درنا فيها اصلا العبار حنا درنا فيها 24. دابا غادي نديرو الكلاصاج ديال الكوطي ديال البوانية وكلاصاج ديال الكوطي ديال البوانية الاخرى. صافي كنقطعو داكشي اللي زايد كراني وتنقلبو البوانية وكنديرو نفس الطريقة اللي درنا في الاول. كنبداو من اليمين كنديرو واحد الاوبور ولا 0.5، درنا هنا اوبور ومشينا حتى لداك وكنبداو نتيرو التوب التحتاني والتوب فوقاني كنحطوه بلا يمشي بلا وكنغطيو ديك الخياطة ديال البروميان باش ما تبقاش باينة عايبة، وتمشيو معاه بشوية بشوية حتى القنت وتنخشيو داكشي اللي خارج بصبعنا تندورو. تنديرو الاوبور وتنعاودو ندورو منين بدينا في الاول تنساليو. تندورو نديرو واحد لاريطمو. دابا تنمشيو سميتو كنقطعو واحد الطريف بحال البيي يكون فيه تقريبا شي 4 سنتيم هو اللي غنديروه في سميتو. هنايا كنا درنا واحد جياب في الاول خدمنا لهم واحد لي سوفلي. دابا غنديرو لهم لوغلي. نديرو لهم لوغلي وغنزيدوهم حيت نورمالمون الجياب كيتخدمو في الاول. انا ما كنت غندير الجياب، كنت غندير سامبل وفي الاخر قلت غندير الجياب باش يعطيو واحد ديكور. كنكلاصيو هداك لي سوفلي كنكلاصيوهم وتنديرو الرابط كنكونو ديجا خيطناهم في الاول. غادي نكرانيوهم ونقلبوهم ونديرو لهم الدوزيام. هنا نقلبوهم غنديرو لهم واحد الكوتورة عبارة ديال الصباط يعني 0.5. كنمشيو مع القناة وتندورو معاهم نفس الطريقة بالنسبة للرابعة الأخرى. بالنسبة للطريقة ديال التركاب ديال الجياب كناخدو واحد العبار من أعلى الكتف كنديرو 24 سنتيم فيما وصلات 24 سنتيم. كنطراسيوه بالطباشير تنديرو واحد الخط ذروة وكناخدو الميليو ما بين الكتف وبين الخياطة. هذيك الخياطة ديال العقاد وتنحطو
الجيب في النص. هذا بالنسبة لما خدمناش الجيب في الأول. والجيب من الأحسن يتخدمو في الأول. دابا تنمشيو معاهم أوبور، تنجيو تا القنيت كنتنيو واحد شوية، وكنعاودو نتنيو تاني شوية هنا، وتنتنيو من الجناب باش تجينا الدورة ساهلة. في الاخر ديال الجيب ضروري تندير واحد لاريطمو في الاول وفي الاخر، لاريطمو باش ميتحلوش لينا الجياب. بالنسبة للرابة كنشدوها كنتنيو فيها واحد سنتيم ولا قلب من سنتيم، تنحطوهم قادة مع الجيب، كنديرو لها اوبور ديريكت بلا ما نديرو لها البروميير. ملي كنديرو داك الاوبور كنعاودو الدوزيام ديالو باش كتجي بحال الخياطة ديال البلاكاج. صافي ملي كنطراسيو هذا كنطراسيو على داك الجيب، الجيب الثاني كنديرو كنسدو بحال نسدو داك الصدف، تنطراسيو بالطباشير العبار نيشان ديالنا وتنديرو واحد الخط. ونفس الطريقة هذاك الخط كنجيبوه نيشان وتناخدو الميليو ديال سميتو الميليو ما بين أزرار حتى الدورة ديال لي مونش. كنحطو الجيب ديالنا كنهبطوه واحد سنتيم على حساب الرابع، حيت الرابع غتجي فوق الخط. صافي كنديرو نفس الطريقة، كنخيطو التموجين اوبور، تنقادو بيدينا وتنتنيو العبار اللي بغينا حنايا نديرو نفس الشيء تقريبا. ملي تنخيطو تنجيو حتى للدورة الاخرانية وكندير واحد لاريطمو. دابا غادي نلصقو البواني الرابة الثانية، نلصقوها. كنتنيو فيها واحد أقل من سنتيم وكنقادوها من فوق الجيب، كنحطوها فوق الخط اللي كنا طراسينا وتندوزو عليها اوبور، وكنعاودو الدوزيام في نفس البلاصة، تنعاودو الدوزيام بحال حتى جوج خياطاش باش تجي مفينية. دابا تيبقى لينا غير واحد هاد البية قطعناها فيها 3 سنتيم في العرض، وفي الطول ديالها درنا فيها 50 سنتيم. دابا كان هاد البية غنفينيو بها العنق، حيت اصلا حنا مدرنا لا غارنيتورات لا والو. تنخيطوها من الداخل ديال الفستان، كنمشيو عبار الصباط تقريبا، مكنشيلو لا توب لا والو، وغادي معاه بشوية بشوية حتى كان نوصلو للاخر. ملي كنوصلو للاخر ديال التوب ما كنقطعوش، كنخليو واحد سنتيم ونص خارجة على التوب وكنشدوها تنتنيوها. شي الطريقة كيفاش نتنيوها. دابا ملي غنتنيوها غادي نشدوها نعاودو نتنيوها في العرض ديال التوب باش كتجينا بحال واحد البي. كنديرو واحد لاريطمو في الاول، كنتمو غاديين نقادو التوب التانية اللي كنتنيو فيها داك السنتيم ديال الخياطة ولا ما كاملاش، تنتنيوها فوق الخياطة اللي درنا في الاول البروميير باش بتجينا مفينة، تجي بحال واحد البي. كنبقاو غاديين معاه بشوية بشوية تا نقربو نساليو الكول، دا كيتسمى كول. كنقربو نساليو كنتنيو التوب لداخل وكنعاودو نتنيوه سميتو باش يجينا الكول مفيني، وكندير واحد لاريطمو مزيان تما باش ميتحلش. دابا تنكونو سالينا البية والبية ديالنا، هما الجياب ديالنا. دابا الفستان تقريبا سالا، بقالينا لوغلي
والبونيات انا غنوريكم واحد الطريقه كندير بها عوينات في البونيات. كنشد واحد سنتيم ونص، كنبقى غادي يجي عليها بلا ريتمو، وكندور كنبدا تاني من الجهه الاخرى كندير واحد سنتيم ونص، ولكن كنخلي واحد شويه الفراغ فين منين نثقب البونيه، وكنفينها بواحد لا ريتمو من الاخر. نوريكم العوينه الا بانت لكم. كتجي عوينه زوينه بسميتو، خصوصا الا درتيها قريبه بزاف كتجي زوينه، ما كتبانش بانها مخدومه بالبيكوز. واللي ما عرفش يصايبها راه تيديها المول بوطونير هو اللي تيصايبها ليه. كاينين الناس ديال البوطونير اختصاصيين، خياطة اختصاصيين في هذاك المجال ديال العوينات. دابا تنديرو لوغلي، نمشيو تنتنيو العبار ديالنا تا كنكونو ديجا مطراسين حنا العبار ديالنا. تنديرو لوغلي، كنحاولو باش ما نتيروش الثوب الفوقاني، كنتيرو الثوب تحتاني والثوب الفوقاني ما تنتيهو، تمشيو معاه بشويه بشويه، ما نتيروش الفوقاني ديما تحتاني هو اللي تنتيريو، حيت مع الفستان عندنا كلوش من التحت، الا تيريتي الفوقاني داكشي كيجي لوغلي فيه لومبي، كيجي موج، ولكن نورمالمون مخصكش تيري باش يجيك. وكل ما عرض لوغلي كل ما كان كيجي صعيب في الخدمة. الأحسن يكون لوغلي معريضش. وهكذا كنكونو سالينا دابا الفستان ديالنا. هذا هو لوغلي. ان شاء الله الرحمن الرحيم تبعوا معنا دروس، وشكرا على المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى